لا تقلد صوت أي حيوان قدامك، وأي شخص تسأله لو كان بيطري مختص مربي حيوانات راح يأكد لك على كلامي. قطوة، كلب، أكرمكم الله، عصفور، لا تقلدون صوته. واللي جرب إنه يقلد صوتهم أكيد صارت معاكم مثلا إنكم ناويتوا حق قطوة وانحاشت منكم وما قربت منكم يمكن إلا بعد فترة، والسبب الرئيسي لهذا الشيء إنه أنتم ممكن بدون قصد وأنتم تطلعون لها صوت المياو ممكن انكم تكونون سبيتوا امها وانتم ما تقصدون وجرحتوا مشاعرها. I love you. Now you set my soul on fire.